مساء الخير على أحلى متابعات، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير، وحشتوني جدا. الفيديو بتاع النهاردة هو نص يوم. كنت خرجت مع صاحبتي نشتري ميك اب، قلت طب ليه لا ان انا اعمل لكم فيديو بنص اليوم ده واوريكم احنا قضينا نص اليوم مع بعض ازاي. فلو انتي مهتمة بموضوع الفيديو تابع الفيديو للآخر. جي كي هو الستور اللي بدأت اشتري من عنده الميك اب بتاعي. فطبعا عشان صاحبتي كانت عايزة تشتري ميك اب جديد وانا كنت عايزة اشتري كام حاجة ناقصاني كده، فروحنا مع بعض دخلنا الستور. هي كانت عايزة مبدئيا تشتري ايلاينر، فرشحت لها الايلاينر ده بتاع ايسنس، وده اللي انا دايما بستخدمه وانتوا بتسألوني عنه، اللي هو سوبر لاست. مطفي تماما وسواده اقوى بكتير واحسن بكتير من بتاع اماندا. كنت حابة ارشح لها حاجة قلم علشان يكون اسهل في الرسم وكمان يدي خط رفيع والوينج يكون مظبوط اكتر. لقيت ان الايلاينر بتاع ايسنس احلى بكتير من الايلاينر بتاع اماندا. بعد كده في جوردانا لقيت نفس فكرة الأقلام اللي هي بتاعت أماندا، اللي هي القلم الروج، بس اللي هو واخد شكل القلم زي اللي انتوا شايفينه ده. انا بصراحة حسيت ان بتاع جوردانا احلى بكتير من بتوع اماندا لان هم كريميين شوية. ده الستاند بتاع فلورمار وكبير جدا ما شاء الله. انبهرت بصراحة ان الاي شادو عندهم بيجمنت جدا جدا جدا. لونهم لفت نظري، وزي ما انتم شايفين اللون قوي قوي. اللون البينك ده هادي، ده بقى ده خطير، ده انا شفته بصراحة اتبهرت بيه، بس مع الاسف كان سواتش بس ما كانش فيه الدرجة دي خلصانة. هناك شفت براند اول مرة في حياتي اشوفها، وهي براند اسمها سارة. لفت نظري الدرجات اللي هي اللي انتوا شايفينها دي، تقريبا دي درجات بلاش. في درجات اللي هي اللي على كشمير والروز، والتقريبا ده هايلايتر اللي هو على اوف وايت ده. وعندهم باودر وجلوز. فاسعارها حلوه قوي. في الباليتتين اللي نازله جديده من اسنس، اللي هي بتاعه الكونتور والهايلايت والبلاش، عجبتني قوي. لكن بمنتهى الصدق الباليت بتاعه الاي شادو ما عجبتنيش. الوانها حسيت ان مفيش حاجه فيها تلفت او جديده، حتى ما فكرتش ان انا اعمل اي سواتش عليها. هناك هتلاقوا قسم كبير جدا من السكين كير، في حاجات حلوة قوي، في منتجات هيمالايا. هتلاقوا مزيل الميك اب بتاع جارنيه اللي هو الحجم الصغير منه والحجم الكبير. في حاجات هناك خاصة بالحمام المغربي، وصاحبتي خدت الباكيج ده. هو عبارة عن طمي مغربي وليفة وغسول وصابونة، كمان في العبوة الكبيرة من الصابون. اللي بهرني في لونا ان انا لقيت ان البلاشر بتاعتهم البيجمنت بتاعها قوي جدا. هناك برضو اندهشت بالبراشز، حسيت ان البراشز عندهم بروفيشنال قوي. في براشز بصراحة كنت اول مرة اشوفها، حتى معرفش هما بيستخدموا لايه. دي بقى كيوت قوي، دي بتبقى هولدر كده بتحطي فيه الازازة بتاعت المانيكير بتاعتك. هي كانت بتدور على حاجة للحواجب تحطها وفي نفس الوقت تدي لوك طبيعي، فلقينا دي من اماندا. اكتر حاجة بصراحة اتوهمت بيها فعلا وزعلت جدا ان انا اتسرعت وجبت هايلايتر، هو الهايلايتر ده بتاع اماندا. يا بنات انا حزينة من قلبي ان انا اشتريت هايلايتر بتاع ويت اند وايلد. الباليت دي من اماندا فيها 3 درجات هايلايتر بيجمنت مش ممكن. انا هسيبكم بس كده مع السواتش. كنت عايزة اشتري كونتور كريمي مش باودر. فشفت القلم ده عندهم هناك، فهي البنوتة عملت لي سواتش على ايدها، لان في درجتين، في درجة غامقة ودرجة متوسطة. الفكرة بتاعت القلم ده ان هو نازل بدرجتين في اللون الغامق، لكن الفاتح هو نفس الدرجة اللي موجودة مثلا في 2 وهي اللي موجودة في 3، لكن بتختلف في الغوامق. فانا اخترت الدرجة اللي على بني غامق. التانية حسيت انها باهتة شوية او على زي على رمادي، فهتديني لوك ان انا عيانة. عندهم ستاند كامل ليولو مليان. كنت طالبة رقم على طول فتحت وجابتهولي، فده اكد لي ان الستاند مليان، ما عندهمش اي حاجة نواقص. وعندهم برضو المانيكير بتاع رانواي بصراحة عجبني جدا. بس كده خدنا المشتريات وحاسبنا
وبعد كده روحنا عندي على البيت، وكنا مقررين انها هتيجي معايا على البيت علشان هنشيل الشعر الوبري ده بالموس. وكمان لاحظت هناك في الستور انها بشرتها جافة جدا، فطبعا القشور باينة شوية. اول خطوة لازم تكون بشرتك نظيفة وناشفة، مش عليها اي اضافات ولا مية ولا زيوت ولا كريمات ولا اي حاجة. شلت لها كل الميك اب اللي على وشها، وجيت استخدم بقى الشفرة، وانا كنت موصياها بصراحة على الشفرات اللي هي المشرشرة، وجيت استخدمها لها. طلعت من اسوأ ما يكون، ما بتشيلش حاجة خالص، وكمان لاحظت انها متضررة منها. كانت عمالة زي ما انتم شايفين كده، كانت عمالة تبعد وشها، عمالة تقولي بتضايقني بتشوكني. فلما رميت اللي هي المشرشرة دي وجبت واحدة من عندي اللي هم الحادة، جيت استخدمهم، قالت لي في فرق رهيب جدا، انا مش حاسة بحاجة زي ما كنت حاسة مع المشرشرة. وفي نفس الوقت في شالت. انا كنت يعني مستغربة ان مفيش حاجة بتطلع، لكن زي ما انتم شايفين طلع كم كبير من الشعر الوبري، وطلع جلد ميت كتير قوي. وطبعا كان في بواقي ميك اب، فكان حاجات زي ما انتم شايفين كده، حاجات جميلة قوي كانت طالعة. فبصراحة قلت الحمد لله ان احنا ما جبناش منها اكتر من باكت، لان كانت هتبقى خازوق بصراحة، لانها فاشلة جدا. وحددت لها الحواجب من فوق. هي دي طريقتي، ان انا بحدد الحواجب، ما بقتش بعملهم بالفتلة، بحددهم بالموس. طبعا زي ما انتوا شايفين ده الخلاصة بتاعت بشرتها بعد ما عملت لها كل وشها بالموس. واخر خطوة انك انتي تحطي تونر على بشرتك، وبعد كده تستخدمي جل الصبار. جل الصبار من احلى الحاجات اللي ممكن تستخدميها بعد الريزور. حلو قوي قوي، بيهدي وبيلطف البشرة، وكمان بيديها نضارة وبيشدها. فبالتجربة من احلى الحاجات اللي ممكن تستخدميها بعد الريزور. بس يا بنات، وده كان الفيديو بتاع النهاردة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، ولو أول مرة تشوفيني أنا هدير مهدي ودي قناتي على اليوتيوب، ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس الصغير اللي موجود جنب كلمة اشتراك أو سبسكرايب. ولو عجبك محتوى الفيديو وحبيتوا ان انا اعمل حاجة زي كده مرة تانية، ما تنسوش تكتبولي تحت في كومنت. اشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة.